الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى نبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أكثروا من الصلاة على النبي يا عباد الله، نور لكم على الصراط يوم الظلمات. يا مؤمنين يا من تمر عليك الأيام والليالي ولم تقرأ شيئا من القرآن، هذا حرمانا وأي حرمان يا عبد الله. إذا وجدت نفسك تمر عليك الأيام ولم تقرأ شيئا من كتاب الله فابكي على نفسك يا عبد الله. والله ما حرم عبد طاعة إلا دل ذلك على بعده من الله. اتق الله يا عبد الله. قال سفيان الثوري رحمه الله: أذنبت ذنبا فحرمت قيام الليل 6 أشهر. لا إله إلا الله. إذا وجدت أن الأيام تمر عليك يا عبد الله وليس كتاب الله حظ في أيامك وساعاتك وليلك ونهارك، فابكي على نفسك واسأل الله عز وجل العافية وانطرح بين يدي الله منيبا مستغفرا يا عبد الله، فما ذلك إلا بذنب بينك وبين الله. يا عباد الله، لا تهجروا القرآن حقا يا عباد الله. ما أروع القرآن حين يكون لك صديق ولدربك رفيق. هذا هو القرآن. كلما ضاقت بنا هجرنا الدنيا ورحلنا بين حروفه. عندما تضيق بك الدنيا اقرأ القرآن. لا إله إلا الله، لا
وشدت عزمك يا عبد الله، وآية أخرى تسعدك، لا إله إلا الله. السعادة بالقرآن لا يعرفها إلا من اتخذ القرآن دليلا. لا إله إلا الله. اللهم اسق أرواحنا بالقرآن، واجعله في الدنيا خير صاحب ورفيق. اجعل القرآن رفيق دربك يا عبد الله. قال ابن مسعود رضي الله عنه: هذه القلوب أوعية، فاشغلوها بالقرآن ولا تشغلوها بغيره. من أحسن صحبة القرآن أحسن القرآن صحبته. يا عباد الله، يا عباد الله، ما خذل القرآن صاحبه، ما خذله أبدا، حتى يوم القيامة لا يزال القرآن يسعدك ويسعدك ويسعدك ويرفعك، حتى تقف بين يدي الله ويشفع لك القرآن. اللهم ارفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم، واجعله ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا. آمين يا رب العالمين، لنا ولجميع المسلمين يا رب العالمين. يا عباد الله، عليكم بالقرآن العظيم. يوم القيامة يحاج عنك يا عبد الله. يا عباد الله، اجعلوا القرآن العظيم نور قلبك. يا عباد الله، استغلوا الأيام والليالي، استغلوا الأيام والليالي. هناك تعرف قيمة قراءتك للقرآن. يوم يرسل الله لك في المحشر طيور